وجد من العدم أو من لا شيء. هذه ليست عبارة عادية، بل هو وصف مطابق تماما لما سنتكلم عنه اليوم. كتاب أو مخطوطة هي الأغرب في العالم. لا، ليست لأنها مفقودة أو مخفية، هي موجودة ولكن لها سر أكبر بكثير. صدقوني أصدقائي، لا أنصحكم بالاطلاع عليها. نسخة واحدة فقط من هذه المخطوطة خلقت أكبر جدل في التاريخ، ولغز آخر عجز العلماء عن فك شفرته. من كتب هذه المخطوطة؟ متى؟ أين؟ ولماذا؟ وما علاقة الشيطان بها؟ لنغوص في عالم التاريخ الغامض. مخطوطة جيجاس أو كتاب الشيطان. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم أتت نزولا عند طلب العديد منكم. حلقة سنتناول بها كتاب ليس كأي كتاب، كتاب يمكن أن يكون الوحيد من نوعه، والذي كتبه أو تدخل في كتابته مخلوق غير بشري. كتاب تبدأ غرابته من الغلاف وصولا إلى المحتوى انتهاء بالكاتب. حمل أسطورة حول من كتبه وسبب كتابته برسومات غريبة ونصوص قديمة. وللعلم هذا الكتاب موجود فعلا وليس من نسج الأساطير. أين؟ هذا ما سنعرفه في حلقتنا اليوم حول كتاب الشيطان، أو كما يعرف مخطوطة جيجاس. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على انستغرام وفيسبوك وتويتر لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. كتاب الشيطان أو مخطوطة جيجاس هو كتاب بحسب الباحثين من العصور الوسطى، أو بالأصح هو أكبر كتاب من كتب العصور الوسطى. وعندما أقول أكبر كتاب فأنا أعني حرفيا حجم الكتاب. هذا الكتاب يبلغ وزنه حوالي 75 كيلوغرام، وبحسب الدارسين فإنه يحتاج إلى رجلين لحمله. أما طوله فيبلغ 91 سنتيمتر، وعرضه 50.5 سنتيمتر، ويبلغ من السمك حوالي 23 سنتيمترا. فهل لكم أن تتخيلوا حجم الكتاب؟ نكمل مع وصف الكتاب. الغلاف الخارجي للكتاب عبارة عن قطعتين من الخشب يثبتهما مع الأوراق وتد خشبي محفور. أما الأغرب فيكمن في أوراق الكتاب. أوراق الكتاب هي عبارة عن جلود حيوانات. نعم، كما سمعتم، جلود حيوانات. والأكثر من هذا أن كل ورقتين من الكتاب تتطلب سلخ جلد حيوان كامل. لذلك وبحسب المحللين فإنه لإكمال الكتاب ذو 310 صفحات تطلب الأمر سلخ ما يقارب 150 حيوان. وقد اختلف العلماء ما إذا كانت الجلود المستخدمة لحمير أم لعجول صغيرة. أما إذا كنتم تتساءلون عمن كتب الكتاب فالجواب بكل بساطة غير معروف، حيث أن كاتب الكتاب مجهول إلى يومنا هذا، وموضع جدل كبير. لماذا؟ هذا ما ستعرفونه خلال الحلقة. أما الكتاب بحد ذاته فهو أشبه بموسوعة لبعض الكتب المقدسة القديمة وبعض المعلومات والممارسات التي كانت سائدة في العصور الوسطى، بالإضافة إلى بعض الرسومات والتي إحداها هي الأخرى موضع جدل وغموض الكتاب. نصل الآن إلى اسم الكتاب. للكتاب تسميات مختلفة، فقد سمي بمخطوطة جيجاس، والتي تعني حرفيا باللغة اللاتينية الكتاب الضخم. وأعتقد أن السبب واضح مما تقدم. الاسم الآخر والذي اشتهر به هو كتاب الشيطان أو إنجيل الشيطان. السبب لأنه يقال أن الشيطان كتبه. كيف؟ سنصل إلى هذا الجزء لاحقا في الحلقة. أما الآن فدعونا نذهب إلى التاريخ لنعرف من أين أتى هذا الكتاب وماذا كان مصيره. عمر الكتاب بحسب التحليلات التي أجريت عليه يقدر ب800 عام، أي أنه يعود إلى القرن الثالث عشر. الواضح للباحثين والمؤرخين أن الكتاب أنشئ على يد الرهبان في إحدى الرهبانات القديمة في بوهيميا سابقا، والمعروفة حاليا بالجمهورية التشيكية. لا تاريخ محدد لكتابة كتاب الشيطان، حيث أنه لم يجد العلماء دليلا واضحا على تاريخ الكتابة. ولكن في الصفحة الأولى من الكتاب وجد الباحثون ملاحظة تنص على أن الكتاب أهدي من هذه الرهبنة، والتي عرفت باسم بودلازيك مونستري عام 1295 إلى رهبنة أخرى في سيدليك بوهيميا. وفي نفس العام قامت رهبنة تدعى بنديكتين أوردر أوف بريفنو بشراء الكتاب
عاد الكتاب إلى الظهور عام 1594 عندما قام الإمبراطور الروماني رودولف الثاني، والذي كان معروفا عنه هوسه بالأمور الغامضة والسحر وغيره، بالطلب من الرهبنة أن تعيره الكتاب لكي يقوم بقراءته وإعادته حال فراغه منه. الإمبراطور أخذ الكتاب إلى قلعته في براغ وأبقاه هناك. بقي الكتاب في القلعة إلى حين قيام القوات السويدية بالدخول إلى تشيكيا واحتلال القلعة ما بين العامين 1618 و 1648، أي خلال حرب 30 عاما. فكان الكتاب إحدى الغنائم التي غنمها الجيش السويدي من تلك الحرب. وصل الكتاب إلى السويد ووضع في القصر الملكي في ستوكهولم، إلى أن حريقا شب في القصر عام 1697 ووصل إلى المكتبة. فما كان من المسؤول عن الكتب إلا أن رمى هذا الكتاب مع كتب ثمينة أخرى، وبذلك تم إنقاذ الكتاب من الضياع والدمار. إحدى الروايات عن الكتاب أنه عندما تم رميه من النافذة أصاب أحد الواقفين أسفلها إصابة بليغة بسبب الحجم الغير الطبيعي للكتاب. عام 1878 أصبح الكتاب رسميا من ممتلكات المكتبة الملكية الجديدة، والتي تحولت بعدها إلى المكتبة الوطنية السويدية، حيث ما زال الكتاب يسكن بسلام هناك في غرفة خفيفة الإضاءة خوفا من تعرضه إلى أي تلف. وبهذا يكون الكتاب فعلا حقيقيا وموجود وبإمكانكم الاطلاع عليه. لذلك يجب أن نعرف ما هو محتوى هذا الكتاب، وما هو الأمر الذي وسم الكتاب بالغموض والغرابة. وهنا محطتنا التالية. بحسب المؤرخين الكتاب كتب في العصر البوهيمي ومن قبل راهب أو رهبان بوهيميين، إذن لابد أن المحتوى ديني. بالفعل أغلب محتوى الكتاب هو عبارة عن نصوص مقدسة، والكتاب كتب بشكل أنيق باللغة اللاتينية. إنجيل فولغاتا وهو نسخة من الكتاب المقدس من القرن الخامس الميلادي، وهو النص الرسمي المقبول من الكنيسة الكاثوليكية، أحد أبرز ما نصه الكتاب، بالإضافة إلى النصوص التالية: كتاب العهد القديم، آثار اليهود للمؤرخ الإغريقي فلافيوس جوزيفوس من القرن الأول الميلادي، حرب اليهود لنفس المؤرخ، موسوعة قديمة بعنوان إتيمولوجي من القرن السادس الميلادي، أحداث بوهيميا للمؤرخ كوزماس، مجموعة من النصوص الطبية باسم آرس ميديسيني، أيضا كتابين في الطب الفيزيائي والعالم القديم The African Constantine، لائحة بأسماء الرهبان في أول دير استقر الكتاب فيه، أي دير بودلازيك، رزنامة بأسماء أشخاص ماتوا في فترة زمنية محددة، رزنامة أخرى بأسماء رهبان وأناس بوهيميين ذو شأن مع تواريخ تكريمهم، سجل تاريخي لأحداث محلية، الأبجدية العبرية والإغريقية والبوهيمية القديمة، تعاويذ ولعنات سحرية لم يفهم معناها إطلاقا، نصوص تخص عمليات طرد الشياطين والجن والتي كانت رائجة في العصور الوسطى، وبالإضافة إلى عدد من الصلوات والترانيم والتي رجح العلماء أنها تخص الأديرة البوهيمية القديمة. يجب أن نذكر أن المصادر الرسمية أكدت أن ما يقارب 10 صفحات من الكتاب قد تم تمزيقها، ومحتوى هذه الصفحات ستعرفونه بعد قليل. لم يقف الأمر على النصوص الدينية والتاريخية، بل شمل الكتاب أيضا العديد من الرسومات التي تجسد حيوانات ونباتات وهندسات معمارية مختلفة، كما أن الشخصيات الشيطانية وساكني الجحيم كان لها حضور بارز في الكتاب، بالإضافة إلى مظاهر السماء المختلفة. إلا أن رسمة محددة في الكتاب كانت مصدر الجدل الأول. هذه الرسمة وجدت في الصفحة 577، علما أن كل ورقة في الكتاب لها وجهين أي صفحتين. في هذه الصفحة من أعلاها إلى أسفلها رسم ملون مفصل بالشيطان بوجهه الأخضر واللسان الأحمر المشقوق، أضف إليه القرنين والأظافر الطويلة الحادة المعكوفة على يديه ورجليه. الشيطان كان يرتدي رداء ملكيا دلالة على أنه أمير الظلام، ويجلس بين برجين طويلين. مرعب. في الكتب القديمة رسم الشيطان كان طبيعيا، إلا أن الغريب في هذا الرسم عدا عن دقته واحتلاله صفحة كاملة، وهو ما يعد أمرا مستهجنا، أنه من غير المفهوم سبب دخول الشيطان بين النصوص الدينية، والأغرب من هذا هو النص الذي سبق صورة الشيطان. النص عبارة عن عملية كاملة لطرد أرواح شيطانية فيما تعرف باسم exorcism. في مقابل هذه الصفحة تماما
رسم تفصيلي لمدينة الجنة بأبنية وأبراج عالية خلف جدار باللون الأحمر، وقبل هذه الرسمة نص يدل على الإحساس بالذنب والندم وطلب المغفرة. ما حدا بالمفسرين إلى القول بأن الصورتين تمثلان النقيض بين الذنب والتوبة ومصير المذنب ومصير المؤمن. وهذا الأمر طرح سؤالا: ما الذي دفع كاتب الكتاب إلى رسم مثل هذا الأمر وكتابة هذه النصوص؟ قبل الإجابة دعوني أخبركم أن هوية كاتب الكتاب بحد ذاتها تحمل أسطورة كانت السبب بالإضافة إلى رسمة الشيطان لمنح الكتاب اسم كتاب الشيطان. استعدوا وأنصتوا جيدا، فهذه الأسطورة هي محطتنا التالية. بين صفحات الكتاب يرد اسم وحيد، وهو هيرمان ذا ريكلوس، والذي يعني هيرمان المعزول أو المتوحش. ورود هذا الاسم خلق أسطورة الكتاب. بحسب الأسطورة فإن راهبا كسر العهود والمواثيق الرهبانية بخطايا غير مغفورة. هذه الخطايا لم تعرف ما هي، إلا أن ورود عبارات الندم والخجل والذنب عزز من انتشار الأسطورة. المهم، الحكم على الراهب كان الموت صلبا على الحائط، وفي محاولة أخيرة منه للنجاة بحياته قام الراهب بعقد اتفاق مع الرهبنة التي ينتمي لها. الاتفاق كان أن يكتب كتابا يشمل كل المعارف البشرية التي تم التوصل إليها في ذلك الوقت، وذلك كله بليلة واحدة. انعزل الراهب في صومعته بغية البدء بالكتابة، إلا أنه ومع انتصاف الليل كان الراهب لم يكتب سوى صفحات تعد على أصابع اليد. وأدرك الراهب أنه هالك لا محالة صبيحة اليوم الثاني، لذلك قام بالمحظور، فاستدعى الشيطان مستخدما التعاويذ القديمة وعقد صفقة معه. الصفقة اقتضت أن يبيع الراهب روحه للشيطان مقابل أن يكمل أمير الظلام كتابة الكتاب. تم الانتهاء من الكتاب في تلك الليلة، وقدم الراهب كتابه الغريب إلى الرهبنة وحصل على حريته. لتقف الأسطورة هنا دون معرفة ماذا حدث للراهب. هذه هي الأسطورة، وبهذا يكون الشيطان هو من كتب الكتاب، فأصبح الكتاب كتاب الشيطان. ترافق هذه الأسطورة العديد من المعتقدات الغريبة، منها أن من يحصل على الكتاب يصيبه ثراء فاحش، والمعتقد الآخر أن الكتاب يحمل الحظ السيء لمن يحوزه. والدلالة بحسب المعتقدين ما أصاب الإمبراطور رودولف الثاني والحريق الذي شب في المكتبة الملكية القديمة والذي ذكرناه سابقا. إلا أن الكتاب موجود منذ القرن التاسع عشر في المكتبة الوطنية ولم يحصل أي ضرر. إذن لا يمكن أخذ هذه المعتقدات بعين الاعتبار، بل إن حتى التفسيرات لهذا الكتاب لم تتناول موضوع الحظ الجيد منه والسيء. إلا أن أغلب التفسيرات التي تناولت الكتاب أكدت بشكل ما محتوى الأسطورة. فبحسب وثائقي أعدته ناشونال جيوغرافيك حول هذا الموضوع، وبحسب أكثر من تحليل أبرزها للباحث والعالم في خطوط اليد مايكل جوليك، فإنه بالفعل شخص واحد فقط قام بكتابة الكتاب كله بدقة وبدون أي خطأ وبنفس الطريقة من أول الكتاب إلى نهايته دون توقف ودون أي تغيير في النمط، ما يعتبر أمرا غريبا. وبحسب مايكل لإكمال الكتاب من قبل شخص واحد فإن الأمر يحتاج إلى العمل ليلا نهارا دون توقف، لا للأكل أو النوم أو أي أمر أساسي لمدة 5 سنوات متواصلة، وهذا الأمر مستبعد. لذلك بحسب إحدى الدراسات فإنه باحتساب ساعات الأكل والنوم وغيرها فإن الكتاب بالطريقة التي وجد أو كتب بها يحتاج أقله إلى 30 عاما ليكتمل. مريب. إحدى الدراسات رأت أنه رغم أن الخط والطريقة واحدة إلا أنه لوحظ وجود أنواع مختلفة من الحبر، لذلك يمكن أن يكون الكاتب أكثر من شخص، إلا أن الرأي السائد أن شخصا واحدا قام بالكتابة. فما الذي دفع راهب ما إلى هذه العزلة الطويلة لكتابة مثل هذا الكتاب؟ وكيف استطاع لوحده سلخ هذه الحيوانات وتجهيز جلودها للكتابة؟ إجابة الخبراء كانت لا أحد يعلم. أمر آخر، الأوراق الممزقة. رأيين لا ثالث لهما خمنا ماذا كانت تحتوي هذه الأوراق. الأول يقول أنه صلوات وترانيم وتعاليم تخص الدير البوهيمي القديم، إلا أن الرأي الثاني وهو الغريب، الأوراق الممزقة هي صلاة الشيطان وتعاويذ استحضاره، وقد مزقتها الأديرة التي توالت على الاحتفاظ بالكتاب لمنع استخدام الصلوات الشيطانية.
التناقض في هذا الكتاب ما بين النصوص الدينية المقدسة ورسوم الشيطان وأعوانه جعل الكتاب مصدر جدل، وبالأخص اللا استخدام معروف للكتاب بتاتا. ففي حين يعتبره البعض كتابا مقدسا، يراه البعض الآخر عمل شيطاني رغم وجود النصوص الدينية. والبعض يعتقد أن من كتب الكتاب كان يريد التكفير عن ذنب عظيم اقترفه، إلا أن الذنب والكاتب والسبب بقيا مجهولين، وبقيت أسطورة كتاب الشيطان قائمة ولغزا بلا إجابة إلى يومنا هذا. إذن أصدقائي، هذا ما كان لدينا عن مخطوطة جيجاس أو كتاب الشيطان. فتعرفنا على الكتاب الضخم ووصفه، وألقينا نظرة على محتواه ورسوماته الغريبة وعلى أوراقه الأغرب، وأبحرنا في تاريخه وأسطورته. وإن كان لكم رأي شاركوه في التعليقات، إلا أن كل التفسيرات لم تجب إلا على القليل من التساؤلات القائمة: من كتب الكتاب؟ هل يعقل أن الكتاب الموجود في عالمنا الحالي هو من كتابة الشيطان بحد ذاته؟ وهل من المعقول أن يكتب مثل هذا الكتاب والذي اعتبر يوما ما أعجوبة الدنيا الثامنة في ليلة واحدة؟ وإن كان راهب قد كتبه، الدراسات والتحاليل أكدت أن الكاتب واحد، فكيف استطاع الراهب كتابته لوحده؟ ولماذا كتبه؟ وما تفسير رسم الشيطان البارز في الكتاب؟ وإن صح الأمر، ما هو الذنب العظيم الذي اقترفه الكاتب؟ كل هذه الأسئلة حرفيا ما زالت دون إجابة، وهذا إن أكد على شيء فإنه يؤكد شعارنا في أغلب الحلقات: في هذا العالم ما نعلمه قطرة وما نجهله محيط. وأما حقيقة هذا الكتاب والسر الحقيقي وراءه، الله وحده يعلم.